بتبدأ قصة الفيلم مع رجل الأعمال اللي اسمه جو، وبنشوفه وهو قاعد وبيلاقي نفسه في سجن غريب ما فيش غير طاحونة هوائية. فهو بيقوم وبدور على أي حاجة، وبدور في الجاكيت بتاعه على موبايله لكنه مش بيلاقيه، وبيبدأ يزعق وبينادي علشان حد يجي يساعده. فبيسمع صوت شخص بيقول له ما تزعقش هنا لأن صوتك عالي ومصدعني. فجو بيفرح لأنه في حد موجود يقدر يساعده، فبيرد عليه وبيبدأ يسأله. فالشخص ده بيقول له إن أنت قبل شوية طلعت من الحفرة. فجو بيبدأ يسأله أنهي حفرة أنت تقصد. فالشخص ده بيجاوبه وبيقول له إن الحفرة دي حفرة البروبوفو، وإن هم خدروه وإن هو يشعر بالاكتئاب في الفترة الجاية. فجوي بيعصب وبيقول له أنت بتتكلم إزاي. فالشخص ده بيقول له إن هو لازم يرجع للعمل. فهو بيروح وجوي بيبقى لوحده، وكان جوي بيحاول يطلع من السجن الغريب. وجوي بيلاحظ إن في واحد بيحط له أكل من الفتحة اللي فيها باب السجن. فجوي بيروح يقول له إن مراته حامل وإن هو المفروض ما يبقاش هنا، بس ولكن الراجل بيضربه في إيده. فجوي بيسحبها، ولما الليل بيجي بيظهر ضوء أخضر زي الليزر على الحيطة. وجوي بيسمع صوت بنت عالي جدا بتقول له أهلا بيك في التدريب المهني المتقدم، وإحنا متحمسين لانضمامك لبرنامجنا. وجوي بيعرف إن الصوت ده من الشركة اللي هو شغال فيها، وبيطلب منها الموقع، ولكن فجأة الليزر بيختفي. وجوي بيروح عند الشباك اللي بينه وبين الشخص وبيسأله عن حاله، وبيقول له إيه الوضع عندك. الراجل بيجاوبه وبيقول له بدأ العد التنازلي لنص الليل. فجوي بيقول له إيه اللي هيحصل. فصاحبه بيقول له أنت ما عندكش فكرة عن اللي هيحصل، وبيقول له إن المكان اللي أنت رحت فيه علشان البطة زعلت منك، وإحنا بنعرف قصده إيه على البطة على شعار الشركة اللي هو كان شغال فيها. وبنشوف جوي بيصحى من النوم مفزوع على صوت شخص بيتعذب، فبخاف وبيسد ودانه علشان ما يسمعش. وباليوم التاني بيجي واحد وبيرمي له اكل من فتحة الباب، وبيقول له الزنزانة لازم تبقى نظيفة. وبعد كده صاحبه بينده عليه وبيقول له ان هو يسمع كلامه. فجوي بيروح يسأله عن الصراخ اللي حصل في نص الليل. فصاحبه بيقول له ان ده خطاب تحفيزي ليهم، وده بيحصل كل ليلة وانت هتتعود عليه. وجوي هو بيرمي الزبالة في الحفرة بيشوف جمجمة انسان، فبيروح يجري على صديقه وبيقول له هو في حد مات هنا. فصاحبه بيقول له ايوه في ناس كتيرة ماتوا، واحتمال ان هم مش هيكونوا اخر ناس يموتوا. وبيكمل صاحبه كلامه وبيقول له انت معقولة قريت الاوراق الخاصة بالتأهيل قبل ما تمضي عليهم. فجوي بيبقى ساكت ومصدوم. فصاحبه بيقول له انت اكيد ما قراتهمش لان ما فيش حد من اللي هنا قرأهم، وده بيمنحهم الاذن ان هم يعملوا اي حاجة هم عايزينها، وكل حاجة ليها تمن. واثناء حديثهم بيطلع الليزر، وبعد كده بيدق جرس وبيظهر صوت البنت وبتقول له انت دلوقتي هتبدأ الندوة التدريبية، وهيبدأ شغلك من الساعة 6 الصبح وهينتهي 10 بالليل. وعملك هو هيكون انك انت تزق الطاحونة، وانت هتقدر تحصل على نقطة واحدة في مقابل كل دورة كاملة. وحصتك اليومية هي 50 دورة، وفشلك في حصتك اليومية هيسبب لك مشاكل، ولازم تجيب اعلى نقاط علشان تتباهى بيها قدام زمايلك. في كل يوم هيتم استبعاد الموظف اللي جاب عدد اقل من النقط. فجوي بيعتذر منهم لانه هو زعق لهم في البداية، وبدأ يتحايل عليهم وبيقول لهم ان هو عنده زوجة حامل لكن ما فيش حد بيسمع له. وبيروح لصديقه وبيقول له ان هو يساعده. فصاحبه بيقول له كل اللي تقدر تعمله انك انت تفضل عايش، والطريقة الوحيدة اللي تخليك على قيد الحياة انك انت تبقى تشتغل، وعلشان تبقى عايش وتطلع من هنا لازم انك انت تفضل تشتغل. وهم بيتكلموا بيظهر الليزر وبيقول له ان هو بقى 25 ثانية. فجوي بيبدأ يقوم وبيبدأ يزق في الطاحونة، والطاحونة بتبقى تقيلة جدا. فجوي بيبدأ يحاول لحد ما قدر يزقها. في نفس الوقت الشركة بتبقى مستمرة في اعلاناتها، وهو بيسمعهم لحد ما خلص حصته اليومية. ولما جه الليل وجو كان نايم بيصحى على صوت الصراخ والتعذيب. وبعد كده بيجي الصبح، فصاحبه سأله وقال له انت جبت قد كيف نقط امبارح. فجوي بيقول له ان هو جاب 100 نقطة. فصاحبه بيقول له كويس جدا. فجوي بيسأله وبيقول له هو انت صحيح لو ما جبتش حصتك اليومية هتتعاقب، وبرضه لو جبت برضه حصتك اليومية وتمت الاخير برضه هتتعاقب وتتقتل. وايه هو الهدف من الحصة اليومية، وايه هو الهدف اصلا من ان احنا نزق الطاحونة. فصاحبه بيقول له الجيد بما فيه الكفاية ليس من الجيد بما فيه الكفاية، ودي هي طريقة الشركة. وبكمل كلامه وبقول له انك انت ما تقولش لحد على عدد نقاطك، لان انا لو جبت اعلى منك هكون بامان، واذا انا وانت جيران معناها ان احنا مش اصدقاء. وبكمل كلامه وبقول له انت لازم تشتغل بشكل صحيح. والراجل اللي قبلك اللي كان في الزنزانة كان يفتكر نفسه ان هو بيعمل الصح، وهو كان متكبر في الموضوع ده. واديك انت دلوقتي موجود وهو راح، وهم هيتوقعوا منك انك انت تبذل جهدك طول الوقت. ودي هي اللعبة، واللعبة اللي يجيب النقاط الاعلى هو اللي هيبقى عايش. وبعد كده بيدق الجرس، فجوي بيقوم يشتغل، وكان بيفتكر زوجته الحامل. وفي نهاية اليوم الجرس بيدق وبيقول له عملك انتهى لليوم. بعد كده شخص بيجي يخبط على الباب ويزعق وبيقول له قرب من الباب واخلع ملابسك.
وبالفعل جوي بينفذ الكلام، وفجأة بيتفتح الباب وبيرش على جوي مي ورماله صابونة وبيقول له اغسل نفسك. وفي اليوم التاني بيدق الجرس علشان يرجع يشتغل، فجوي بيقوم وبكمل شغله، وبالصدفة بيشوف جو اسم أليكس محفور في الطاحونة. فبروح جو بيقول لصاحبه مين الشخص اللي كان قبلي في الطاحونة، لكن صديقه ما بيدلوش جواب. واليوم اللي بعده جو كان بياكل، فطلع الليزر وبتشكره البنت على شغله بتاع امبارح، فبتقول له احنا هنكافئك وهنديك قلم محفور عليه اسمك. وبتكمل كلامها وبتقول له النهارده لازم تحصل على 360 نقطة. فجو بيتعصب وبيزعق عليهم، ولكن ما فيش حل الا ان هو يرجع يشتغل. ولما بيبص على الليزر بيشوف انها ما بتحسبلوش نقاطه، وصاحبه بيقول له ان هو معاقب، علشان كده لازم تضاعف عدد نقاطك علشان تتجاوز العقوبة. ولما جت الساعة 10 بالليل هو ما كانش لسه كمل النقط، ولكنه تعب فراح وقعد. فصاحبه سأله قال له حصل معاك؟ فبقول له ان هم ضعفوا له عدد نقاطه اليومية 360 في 3. فصاحبه بيقول له يعني نقطك تمت 1120، واللي حصل ده برضه هيضرنا احنا، لانهم هم هيتوقعوا ان احنا هنجيب زيك، وانا قلت لك من الاول ما تهلكش نفسك واشتغل بهدوء. وبعد كده الليزر بيرجع والجرس بدق، والبنت بتقول له انت تحتاج زميل عمل جديد. فبيطلعوا له صورته ومعلومات زوجته كيت. فلما شافها بقول لهم عاقبوني انا باي حاجه انتوا عايزينها وما تجيبوهاش ابدا. وهم وافقوا وعاقبوه ان هم حطوا له مثلث في السقف، والمثلث ده بيسخن له الجو. وتاني يوم جو صحي من النوم وحراره الغرفه كانت مرتفعه جدا والجو كان حر جدا، فجو قام علشان يكمل شغله. فخلص حصته اليوميه ونجح واتلغى عقوبته بالحراره، فرجع ينام. بعد كده جو بيصحى وبيشوف الليزر، فالشركه بتقول له احنا عايزين نديك عربون مكافاه وتحفيز. وهم طلعوا له فيديو زوجته وهي شايله ابنهم في المستشفى. بعد كده بيجي الصبح وجوي قاعد يدور على طريقه يطلع بيها من السجن، فهو راح على صديقه وقال له ازاي أليكس قدر يطلع. فصاحبه قال له دور على الحيطه اللي ورا العمود. فجوي راح يدور وشاف بقعه في الحيط، والبقعه دي ممكن تتحفر، وبقى يحاول يحفر بالقلم. وبعد كده جه الليل وجو نام. وبعد كده جو بيصحى من النوم ودق الجرس الصبح وهو قام علشان يكمل شغله، وفي الليل رجع يكمل حفر. فجو بيقول لصاحبه ان النهارده بالليل هقدر اطلع من الحفره اللي عملتها في الجدار، لكن صاحبه ما اهتمش بيه وجو قدر يطلع منها، ولكن الجو كان ضلمه. وبعد كده بيشوف ضوء وواحد بيضربه ضربه قويه. بعد كده جو بيصحى من الضربه وبيشوف الحفره وهم سدوها وبنوها، وسمع صوت صديقه وعرف ان هم عذبوه ورفعوا عدد حصتهم اليوميه ل1000 دوره في اليوم. في اللحظه دي هو قال لصديقه ان هو في اللحظه دي مش هيقدر يقف على رجليه تاني لان هم كسروها، وانا استسلمت لان اللعبه دي نتيجتها صفر، في الاخير احنا ميتين وهم بياخدوا القرارات. وللاسف انا اللي ساعدتهم في ان هم يبنوا المكان ده لان انا كنت في مجال التكنولوجيا، وان هم عايزوا مني ان احنا نجمع ارقام في بناء الخوارزمات. واللي حصل ان الخوارزميه الخاصه بينا عملت خوارزمات خاصه بيها واحنا ما نعرفش كيف بيشتغل ده. فجو بيتفاجئ ان كل اللي حصل ده مجرد كمبيوتر بيتحكم بيهم. وفي اللحظه دي بتجيله فكره ان الكمبيوتر بيمشي على نظام معين، وده معناته ان كل السجناء لو تعادل بيهم الحصه اليوميه محدش فيهم هيموت. فجو فورا بيعرض على باقي السجناء وهو قنعهم ان مفيش حد فيهم يشتغل في الطاحونه. فجاه بيطلع الليزر وبقول لهم ان فهمك للقواعد غلط، واي موظف هيجيب صفر هيتقتل. فالسجناء كلهم خافوا واشتغلوا. فجو ما كانش عنده حل تاني ان هو لازم يشتغل عشان ما يموتش، فهو حاول يشتغل بسرعه علشان يقدر يجمع النقاط. فجو بيسال صاحبه عن اسمه، فبقول له انا اسمي أليكس اللي محفور عندك. وقال له انا حاولت اطلع بنفس الطريقه اللي انت حاولت تطلع بيها لكن انا فشلت. وبعد كده بيجي الصبح وجو كان بيبص على الليزر وبوري له فيديو عن مراته وهي بتلعب طفلهم في الحديقه بتاع البيت. فجو تم عصبي وبدا يزعق لهم، فقرروا ان هم يقتلوه. وقالوا مجموعه من الاشخاص وشخص شايل ابر وقال له يمكن الشركه ترفعنا واننا نروح للمدينه لواحده ارمله ومعاه طفل صغير. فهو كان بيقصد على عائله جو. ففي الوقت ده جو حاول يهجم عليه ويقتله. فالصوت بيقول له لو انت قتلته هتترفع من عليك العقوبه وهيترفع منصبك. ولكن في اللحظه دي جو بيبتعد عنه وبيقول له ان هو مش وحش وانتوا مش هتخلوني ابقى زيكم وانا بستقيل. فجاه جو قام وفتح عينه ولقي نفسه في الشركه، وكان مغناطيس في راسه وعرف انه كل اللي حصل ده مش حقيقي وانما هو ده عالم افتراضي. وجه نفس الشخص اللي هو من قبل شويه قتله وقال له نجون شريكك بالموارد البشريه، وقال له انا اختبرت عليك محاكاه التدريب المهني وانت دلوقتي هتستعيد وعيك. وبعد كده خده على مكتبه الجديد. فجو فورا بيرن على زوجته وبيطمن عليها. فزوجته بتستغرب لانه اتصل عليها وهو في الشغل، وفي العادي بتاعه ان هو ما بيتصلش عليها في وقت شغله. وفي الوقت ده جو بقرر ان هو يحرق الشركه كلها لانه حس ان الشركه دي هتعمل التجربه دي على ملايين من البشر وهم هيخلوه في دوامه التفكير والقلق النفسي. وقرر ان هو يمحي الفكره دي عن العالم وينقذ الناس كلهم. والى هنا بتكون نهايه الفيلم. سلام.